بس أنا الحقيقة ما أعرفش إيه الأسباب النفسية والعلمية لحاجة زي كده. أنا مش دكتورة نفسية، بس الحقيقة فكرة إن ولادي أو أنا يبقى حد فيهم عنده الAI دوّة صاحبه أو صديقه، دي علاقة أنا رافضاها تمامًا، شايفة إن هي علاقة سامة وما فيهاش أي نوع من أنواع العقل أو المنطق، لحد ما سمعت الدكتور مهاب مجاهد. يالّا بينا نسمعه مع بعض. غير صحي اطلاقا ان يتحول تشات جي بي تي لصديقك، ومدي تشات جي بي تي اسم وبقى اعز صديق ليك. بدأت تظهر له اثار نفسية سلبية. شلون؟ ليه؟ لانه الحديث مع الذكاء الاصطناعي بيعود عقلك على حاجتين: استجابة سريعة وخضوع. ليش خضوع؟ أؤمر، ضحكني، حاضر، هات لي كذا، عينيا، أنا متضايق دلوقتي، حاسس بيك يا فلان. والموضوع عمال يتطور وعمال يبقى له تون بشري، وربما دلوقتي يتكلم معاك بالصوت اللي انت ترتاح له. الاستجابة السريعة والخضوع هو بالظبط عكس العلاقات الإنسانية. أظن واضح جدًا إن فعلًا بجد ما يبقاش ينفع يبقى في لينا علاقة مع ChatGPT تتعدى حدود إن إحنا نستخدمه كآلة، إن هو يساعدنا في شغلنا، أو ولادنا مثلًا يساعدهم في حاجة في المذاكرة، لإن فعلًا بجد يكون خطر علينا وعلى ولادنا، والّا إيه رأيكم؟